بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خاوتي، في فيديو جديد عن أسعار السيارات في الجزائر. حاولنا نجيب بعض أنواع اللي تكون رخيصة شوي، متوالمة مع جميع الفئات. المهم خاوة، ما تنسوش دعمنا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة، واللي يحب أي نوع من السيارات أو سعر مخصص يخلي ذلك في التعليق، وإن شاء الله احنا راح نعمل على توفير هذا الطلب تاع المشاهدين. والآن نبدأ مع هذه السيارة من نوع 206، المحرك تاعها 1.4، ماشية 341 ألف كيلومتر، l'année تاعها 2009، موتور تاعها قالكم ما ينقصش، فيها صبيغة كما راح حاط في الصور. هذه السيارة متواجدة في تيسمسيلت، ورقم الهاتف يظهر أمامكم في الصورة، والسعر تاعها قالكم 87 مليون، واتصلوا به إن شاء الله لمزيد من. أيضا إن علبة السرعة أيضا يدوية. سيارة تبان نظيفة ما شاء الله. والآن مع السيارة الثانية من نوع ألتو كاديس، السيارة ماشية 319 ألف كيلومتر، l'année تاعها 2013، طاقة تاعها بنزين، وعلبة سرعة يدوية، واللون تاعها أبيض كما راكم تشوفوا، والوثائق معها البطاقة الرمادية الصافية. سيارة تبان نظيفة ما شاء الله، السعر تاعها 115 مليون، ورقم الهاتف يظهر أمامكم الآن. الآن مع السيارة الثالثة اللي هي من نوع 301، الموتور تاعها 1.2، علبة السرعة يدوية، معها البطاقة الرمادية، وماشية 235 ألف، l'année تاعها 2013. هذه السيارة متواجدة في عين طاية، ورقم الهاتف يظهر أمامكم، والسعر تاعها معروض على 92 مليون. نشوفوا هذه البيكانتو، l'année تاعها 2009، ماشية 328 ألف، المحرك تاعها 1.1، علبة السرعة يدوية، لون تاعها رمادي، معها بطاقة رمادية صافية. هذه سيارة متواجدة في الجزائر العاصمة في حسين داي، والرقم الهاتف يظهر أمامكم، والسعر معروض عليها 117 مليون.